السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم في قناتنا ادرس عدوك النرجسي. ليه أولادك بيحبوا النرجسي أكتر منك خصوصا وهم أطفال؟ ليه النرجسي بيعرف يقرب من الولاد ويخليهم يحبوه وانت اللي بتعملي كل حاجة وتعبانة معاهم، في الآخر بيلوموكي وبيحبوه جدا. قبل ما نبدأ، الناس اللي مش مشتركة معنا في القناة يا ريت تشرفنا وتشترك وتفعل الجرس وبس، واللي يعجبه الفيديو ديسلايك بستنى تعليقاتكم. ليه النرجسي بيعرف يسيطر على قلوب الأولاد خصوصا الأطفال وهم صغيرين، مع ان انت اصلا بتبقي مستحمله قرف النرجسي عشانهم، وفي الاخر اول ما يكبروا يقولوا لك انت احنا بنحبه اكتر، احنا مش عايزين نقعد معاكي، او يقولوا لك ان انت، بعضهم يقول لك انت ليه استحملتيه اصلا، انت محدش غصبك على كده. بتلاقي ان هم مش متعاطفين معاكي. ليه هم بيحبوه اكتر منك مع ان هو ما بيعملش حاجه اصلا، وانت عارفه ان هو ما بيعملش حاجه؟ واحنا دايما نقول ان الاطفال احباب الله والاطفال بتحس وبتستشعر وكل الكلام ده. ايه اللي بيحصل؟ اللي بيحصل ان النرجسي عنده حاجه مش موجوده عندك. هو طبعا ما عندوش حنان، انت عندك الحنان والحب والعطاء، بس عندك المذاكره والتربيه والخدمه والطلبات والنادي والتمارين والدروس. انت الواجبات والممنوع والمفروض والقوانين والاخلاق، انت الحاكم بامره بالنسبه للاولاد. هم شايفينك كده، انت بتحبيهم وبتتكلمي معاهم، بتحاولي تحضنيهم وبتعملي كل حاجه تقدري عليها عشانهم، لدرجه ان انت مستحمله النرجسي ومش عايزه تخلصي منه عشانهم وعشان مصاريفهم، وهم عارفين ده كويس، خصوصا اللي بيكونوا ادركوا اللي بيحصل وفهموا. ومع ذلك ساعه الجد بتلاقيهم عايزينه، مش عايزينه يبعد عنهم وبيحبوه. طبعا ده مش كل الحالات، خصوصا في حالة النرجسي الخفي، يعني ده في حالة النرجسي الخفي غالبا، لكن مش في كل الحالات ده بيحصل، لكن بيحصل. انا بقى هنا بتكلم عن اللي حصل معاهم ده. ليه ده حصل؟ ليه النرجسي اصلا بيعرف يخلي بيعرف يدخل جوه الولاد ويخترقهم ويخليهم يحبوه. ده هو اصلا ما بيعملهمش اي حاجة، هو يا دوب بيصرف عليهم. طب ازاي وليه هو بيعمل كده؟ ازاي بيقدر انه يخلي العيل تتعلق بيه بالشكل ده وانتي اللي موتة نفسك معاهم وعمالة يعني تعمليش حاجة غير انك تراعيهم؟ بتلاقيهم بيبقوا ضدك. ليه؟ الموضوع بسيط جدا وخطير جدا، واظن انه محدش تطرق له قبل كده في اي كلام. هي بصراحة فكرة سبحان الله جات لي كده من عند ربنا، يعني أنا اتفاجئت بأنه الفكرة دي منطقية جدا، وأنا هقولها لكم وانتوا قولوا لي صح ولا غلط في التعليقات. السبب، بس انت ركزي معايا، أنا هقول لك السبب وانت ركزي كده وقولي لي صح ولا غلط. احنا دلوقتي قلنا الطفل أو المراهق بيفضل يلعب مع مين؟ هل بيلعب مع ابوه وامه واخواته، ولا بيلعب مع اصحابه اللي من سنه وعمرهم قد عمره؟ الطفل السوي في الاسره السويه، الطفل الطبيعي بيحب يلعب مع مين؟ مع الاطفال، صح؟ بيلعب مع اصحابه اللي من سنه، اللي هم عقلهم زي عقله والعابهم واحده وفاهمين بعض وحابين نفس الالعاب وردود افعالهم متشابهه، يعني هم قريبين من بعض في حاجات كتير، فهو بيميل ان هو يلعب معاهم، صح؟ يعني انت دلوقتي لو ابنك عنده ابن خالته جه او هو عايز يروح لابن خالته، وانت قلت له طب تعالى وانا العب معاك، هيقول لك لا انا عايز العب مع ابن خالتي، صح؟ هو عايز ايه اللي في سنه، الطفل بيحب اللي في سنه. طيب نيجي بقى عند النرجسي، احنا كده فهمنا الطفل عايز ايه وعايز مين. طيب تعالي بقى عند النرجسي. فاكره لما قلت لك ان النرجسي نموه النفسي وقف عند عمر 4 أو 6 سنوات؟ اكيد انت فاهمه ده كويس وفاهماه وعارفاه وبتشوفيه كمان في بعض التصرفات النرجسي. هو اصلا لما بيتعامل مع الاطفال بيكون بيتعامل بنفسيه الطفل، علشان كده احيانا تلاقيه بيتعامل معاهم بغباء ويحط عقله بعقلهم وكانه واحد منهم، واحنا نبقى مستغربين ومش فاهمين، وانت تيجي تقولي ده بيحط راسه براس الولد، ده بيتعامل مع الولد، انا ببقى مش فاهمه ازاي بيتعامل كده، ده هو بيتعامل مع الولاد على ان هم مخهم قد مخه وفاهمينه. لا، هو مش بيتعامل على ان مخهم قد مخه، هو بيتعامل على ان مخه قد مخه. هو ده اللي بيحصل. فهو لما بيتعامل معاهم بغباء وبيحط عقله بعقلهم وكأنه واحد منهم في اللعب، هو بيكون واحد منهم في اللعب
نفس الكلام، يعني بيلعب بطريقتهم وبيتعامل كأنه منهم بالظبط. اللي هو احنا بنقوله للأم السوية، بنقول لها ايه؟ انزلي لمستوى أطفالك ولمستواهم الفكري والنفسي، والعبي معاهم وكلميهم بلغتهم وادخلي عالمهم والعبي ألعابهم عشان تعرفي تصالحيهم. مش هينفع تتعاملي معاهم بعقلك وفكرك وانتي مش عايزة تقربي وتصاحبي وتصلحي مش هينفع تتعاملي. يعني انت لما بيزعلوا منك تعرفي تصالحيهم ازاي وانت بتتعاملي بمنطق الكبار؟ ما انت لو تعاملتي معاهم بمنطق الكبار مش هينفع تصالحيهم لما هم غلطوا مثلا، او انت لما غلطتي معاهم او تنرفزتي عليهم كانوا غلطانين، فمش هينفع تصالحيهم عشان تفهميهم وتقوميهم. ما انت في الاخر لازم تقومي وتصلحي. فانت مش هينفع تتعاملي مع الطفل إلا إذا كنت فاهمة نفسية الطفل. النرجسي بينجح ليه؟ لأن هو بيتعامل معاهم بشخصية الطفل أصلا. هو بيتعامل معاهم بنمو النفسي اللي واقف. عارفين اللي يقول له ايه؟ ربنا يوقف نموه. هو ربنا واقف نموه النفسي. هو بيتعامل بهذا المستوى من النمو الطفولي. هو بيستحضر الطفل اللي جواه كمان، اللي هو مخبيه، اللي هو كان نقي وكان طيب وكان مظلوم، وده اللي هو بيتعامل بيه مع اولاده. عشان كده هم بيحبوه. هم بيشوفوا الجزئية اللي ما حدش هيشوفها غيرهم، اللي هو الطفل الغلبان المسكين اللي هو كان ابوه وامه رافضينه. الطفل ده النرجسي بيستحضره لما يقعد يلعب مع الاولاد. عشان كده بعض النرجسيين بيحبوا قوي انهم يلعبوا مع اولادهم وبيحبوا يقعدوا في وسطهم، وده حالات كتير جدا بتيجي تقوله. مش كل النرجسيين، لكن في منهم بيحب ده، سواء هو بيعمل ده عن قصد علشان يقرب من الولاد ويحببهم فيه وياخدهم منك، او هو بيعمل ده علشان هو حاسس نفسه لاقي نفسه مع الاطفال، لان هو معاش طفولته فبيحب يعيشها مع اولاده. فكده فهمنا ليه هو بيقدر يدخل العالم بتاعهم، لأنه هو عنده نمو نفسي واقف وبيعرف يستخدم ده مع الأولاد وبيعيش معاهم، وبيبقى مش بيعمل مجهود، هو ده الطبيعي يعني. فالمهم عشان كده بتلاقي بعض الأولاد بيجي على الأم عشانه، لأن هم بيشوفوا منه الطفل المظلوم وبيشوفوه غلبان ومسكين وضحية، وهو بيقصد ده، هو بيقصد يوصل ده للأولاد. وأحيانا النرجسي الخفيف ما يبقاش قصد، بس بتكون تصرفاته كلها تلقائية مع الولاد، وأظن ده اللي هو بيخليه بان إن هو متعلق بالأولاد وبيحبهم وهم أطفال وبس. أما بيكبروا ويبتدوا يرفضوا الطفل اللي جواه بقى، ويبتدوا نموهم ينمو ويزيد، نموهم يزيد، ويبتدوا يبقوا بقى خلاص مش أطفال، بيبتدوا يرفضوه، بيبتدوا يبعدوا عنه، ويبتدوا يحسوا إنه في حاجة غلط، ويبتدي يبان بقى إيه التناقض اللي بينه وبينهم. يبتدوا يحسوا إنه في حاجة غلط، إنه هو إيه ده، هو بيتعامل معنا كده ليه؟ هو لسه ما فهمش إن هم كبروا وعدوا المرحلة بتاعته، هو لسه إدراكه ضعيف، وهم خلاص عدوا الحتة دي. انت ازاي بتتعامل معانا على اننا لسه اطفال؟ انت ازاي بتتعامل معانا بالطريقة دي؟ فبيبتدوا ينفروا منه، ويبتدوا بقى ايه، يحسوا انه في مشاكل. لكن لو انت ما كنتيش اخدتيهم في صفك في الوقت ده، هيبعدوا عنك وعنه. ولو انت ما خدتيهمش في صفك وهو قدر يسيطر عليهم بالمادة، راحوا منك وراحوا له، هيشوف مصلحتهم فين وهيروحوا وراها. فهو زي ما بقولك كده، لما هما بيبتدوا يعدوا مرحلة الطفولة وعايزين حد على مستوى نموهم ما بيلاقوش، فبيبتدوا يتصدموا. ده إذا هو ما كانش ذكي كفاية إن هو يحاول زي ما بقولك كده يوقف التعامل معاهم بنفسه الطفولية، أو يبتدي يجذبهم بالفلوس. بعض النرجسيين بيشغل مخه وبيقدر يتوائم مع الولاد وهم بيكبروا، بس ده نادر جدا. بس ده بيقدر يستحوذ على الأولاد تماما، وبيضيع الأم وبيشوه سمعتها وبيمتلك الأولاد، وطبعا بيختاروه هو وبيظلموا الأم، لأنه هو عرف يتعامل مع احتياجاتهم. هو ده اللي هو مطلوب منك تعمليه علشان تقدري تستحوذي على قلب ولادك. جايز الموضوع يكون صعب عليكي، لأن النرجسي مستحوذ أصلا على تفكيرهم وملخبط لك مشاعرك انت كمان،
ومش مخليكي عارفة تفكري أصلا. عشان كده بنقول اشتغلي على نفسك وفكي التعلق وارمي النرجسي على جنب، واصحي لولادك وانتبهي لهم وركزي معاهم، وحاولي تنزلي لمستواهم وتلعبي معاهم وتدخلي عالمهم وتقربي منهم وتبتدي تتكلمي معاهم بمستوى تفكيرهم. ابتدي اعملي حوار بينك وبين الأولاد حتى لو هم متعلقين بيه، قربي منهم واخرجي معاهم، هاتلهم اللي هم عايزينه. إذا ربنا ميسر لك ومعاكي فلوس وتقدري ما تبخليش عليهم، ما تحسس يعني في بعض الأحيان انت بتبقي ايه بقى، انت لازم هنذاكر، لازم هنعمل، لازم ده ما تعملوش، ده ما تسويهوش، وبتضربي. للأسف قلت لكم الحكاية دي قبل كده، الأم اللي بتضرب بعنف لأن هي عصبية ولأن هي النرجسي ضاغطها وتطلع ده في الولاد، في الآخر بتخسر الولاد، بتخسر نفسها، بتخسر النرجسي قطعا، هي خسرانة كده. كل ده انت مش مستفيدة منه في النهاية بأي حاجة نهائيا. فانت مطلوب منك ان انت لو انت عصبية تعالجي عصبيتك، عندك فيديوهات في القناة. لو انت حاسة ان انت عندك تعلق مرضي عالجي الادمان، ما عندك ثقة في نفسك، قربي من نفسك وشوفي اخلاقات الثقة. لازم تعالجي نفسك عشان تقدري تستحوذي على قلب ولادك، علشان تعرفي تربيهم، مش عشان هم في الاخر هيشيلوكي ولا هيصرفوا عليكي ولا هتستفيدي منهم، علشان تعرفي تربيهم عشان يطلعوا اسوياء، وعشان نرجسي ما يدمرهمش، عشان في الاخر ما تلاقيش نفسك لوحدك موتي نفسك عشانهم وفي الاخر راحوا له. وبعدين تقولي ليه؟ عشان انت ما كنتيش قريبه منهم، وعشان انت كنت سايباهم له، وعلشان انت كنت بتضربي ضرب مبرح، وعشان انت كنت تايهه عنهم ومركزه على النرجسي. ما تزعليش مني، بس يعني هو ده الحقيقه، وهو ده اللي انت لازم تنتبهي له وتاخدي بالك منه وتبتدي تشوفي هتنفذيه ازاي وهتصلحيه ازاي. اشوفكم الحلقه الجايه ان شاء الله.